صباح النور عليكم. اليوم ان شاء الله غنصايبوا بريوات بالطون والبيض مسلوق، كيجيو رائعين ومعلكين. كنحتاجو 3 ديال الفرماجات، بصيله مشلضه ومصهده في الزيت مع الملحة والبزار، وكنحتاجو 3 د البيضات اولا بيض صغيور ديال السمان، كنحتاجو 2 علب ديال الطون. عندكم اختيار تقدروا ديروا غير علبة وحده على حسب الاشخاص اللي عندكم. وكنديروا بيضة وحده خضراء، وكنديروا fromage râpé اما الحمر ولا موتزاريلا، وكنخلطوا بحال هكا، وكندهنوا الورقة بالزيت وكنطويهم. وعتلقاو التفاصيل في الفيديو نلوحو لكم في العشية ان شاء الله. وبالصحه والراحة، غيجيو معلكين وزوينين وتقدروا تصاوبوهم ساعتهم. بالصحة والراحة.